هذا دعاء خاص عن الشاب وسيم ربحي عويسات من باقة الغربية، شفاه الله وعافاه وألبسه لباس الصحة والعافية. بسم الله أكبر، بسم الله أكبر، بسم الله أكبر. اللهم رب الناس أذهب البأس واشفه، أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشفه شفاء ليس بعده سقم أبدا. اللهم اشفه شفاء عاجلا غير آجل يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى وبرحمتك التي وسعت كل شيء أن تمن عليه بالشفاء العاجل، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا تدع فيه جرحا إلا داويته، ولا ألما إلا سكنته، ولا مرضا إلا شافيته منه، ولا ابتلاء إلا عافيته منه، وأن تشمله بعطفك ورحمتك ومغفرتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك العفو والعافية له في دينه ودنياه وأهله وماله. اللهم استر عوراته وآمن روعاته، اللهم آمن روعاته، واحفظه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن فوقه، وأعوذ بعظمتك اللهم أن يغتال من تحته. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح له شأنه كله ولا تكله إلى نفسه طرفة عين. اللهم إن كان مهموما فامنحه فرحا، وإن كان سقيما فامنحه صحة، وإن كان مكسورا فامنحه قوة، وإن كان بحاجة فلا تكله لسواك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.